ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد برحمتك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. جزا الله عنا سيدنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وما هو أهله. اللهم يا ربنا وسيدنا مولانا اللهم يا ذا المن ولا يمن عليك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام يا رب العالمين يا مالك ولا يا رحمن يا رحيم يا كريم يا سبحان يا عليم يا سلطان يا حنان يا منان يا رحيم يا ديان يا الله ولك الولد الكريم التوفيق से यहाँ पर जो फातिहा खाने के लिए नजर इंतजाम किया गया जो महफिल मुनाकिद या रब्बुल आलमीन तमाम का पढ़ना सुनना शिरकत करना एहतिमाम करना अपनी पाक बुलंद बारगाह में कबूल फरमा। मालिक वाले तमाम को पढ़ने सुनने शिरकत करने एहतिमाम करने में जो गलती कभी बेशी बेअदबी कोताही हुई हो उसको अपने फजल से माफ फरमा। और अगर इस तमाम का सवाब हमारे नाक़िस समझ के मुताबिक नहीं बल्कि अपनी रहमत के शाया निशान अता फरमा। मालिक वाला जो सवाब को अता फरमा इस वक्त हुजूर फातिमा नबी रहमत लिल आलमीन सरवर दो जहां मालिक सुना सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह में तौफतन नज़रातन अक़ीदत पेश करके कबूल फरमा। हुजूर जाने कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के तवस्सुल से तमाम अंबिया कराम हुजूर के वालिदैन करीमैन अहले बैत किराम अज़वाज मुतहहरात तमाम सहाबा कराम ताबईन तबईन औलिया कराम शुहदा कराम मुस्लिमीन मुस्लिमात मुमिनीन मुमिनात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर
تا قیام قیامت تک جتنے مسلمان آ چکے ہیں آنے والے سب اس تمام کا واپس قبول فرما تمام سراسر سے عالیہ قادر چشتی اور صحبت نقصبندی قلندری ابولا حسین ذاکر مداری عثمانی تمام بزرگوں کو درجہ بدل میں پیش قبول فرما بالخصوص اس تمام محفل خان کا ساتھ تمام ذکر اذکار فاتح خانی کا شرزت تصواب حضرت قطب عالم شاہ بخیر کی قدر مدار زندہ شاہ مدار رحمت اللہ تعالی علیہ وبارک میں پیش قبول فرما یا رب العالمین کی تربت پر کروڑا کروڑ انوار تجلیت کی بارش نازل فرما ان کے درجات کو مزید بلند فرما یا رب العالمین ان کا فیضان ہمارے پیر مرشد سے اپنے خاص طور پر عطا فرما اس کے خاص توجہ خاص فیضان ہم سب کو عطا فرما یا رب العالمین ہمارے پیر مرشد کی حضور دامت برکات معالی کو دراز رحمی بالخیر عطا فرما میں حضور کے علم عمل میں آل و اولاد میں ایمان میں عزت میں آبر میں برکتیں عطا فرما حضور کے تمام صاحب زدان کو اہل خانوں کو برکتیں عطا فرما یا رب العالمین دارین کی برکتیں رحمتیں نعمتیں سعادتیں ہم سب کو عطا فرما سبحان اللہ سبحان اللہ مشاہد شیخات سبحان اللہ محمدی سبحان اللہ مرادی من حاصل اے خالق ہے بلندی و بستی ششی زدہ منزہ ہستی علم و عمل و فراغ دستی ایمان و آمان تندرستی الہی خیر گردانی حق شاہدی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين بحق لا اله الا الله لا اله الا الله لا إله إلا الله